فيديوهات انني توفيت، انا باقي قد الحياه، وانا دابا في المحكمة ديال الجنايات باقي كنتابع حقي، وهادشي اللي كاين. راه داروني توفيت. انا خويا sécurité خدام في ال terrain، انا جي كنرجع الناس، كنرجع فيهم نيت هما حتى تيصيفط لي حديد على راسي. هذا زهقاتني، رجع بالله حرداتني. راه الناس سابوا الفيديوهات، وانا الحمد لله راه باقي على قد الحياه. ضروري انا دابا راه خرجوا لي تصريح، ونهار 29 واحد راه عندي جلسه معاهم عاوتاني. شهادة طبية كلشي تكلفت بها اخويا، والشركة راه واقفة معايا، والمخزن تا هما راه واقفين معنا الحمد لله. وهذا ما كان. الضربة اللي تضربت اخويا راه فيها 11 كيلو. هذيك رجب الله زعقاتني، رضت الوالدين. هذيك راه كنا جاتني نيشان المخ، الله يرحمني، رجب الله ضربتني ها، راه وريتكم الفيديو، ضربتني ها وطاحت، والملائكة ديالي شدات هذاك خونا. سبحان الله، راه فين بغى يلوحها راه طاح. كنا جابها face راه كنت ما كنتش غادي نبقى في الحياه. والحمد لله. الرسالة كنوصل، انا باغي ناخذ اخويا التعويضات ديالي وحقي العينين، ندير عملية تجميله جاتني في وجهي. وهذا ما كان. فين ولينا بعدا في صحتنا بخير وعلى خير، هذا ما كان. أنا اللي خرج منهم سمن وعسل، اللي خرج منهم ما عندي ما ندير. هما كلشي عندهم، المخزن راه معانا الحمد لله، شريكتي حتى هي راه واقفة على الشغل. وهذا ما كان اخويا. فين ولينا بالصحة بخير.